تعال اقول لك ليه تشتري جولف كار. لو عايش في كومباوند او رايح الساحل هتغنيك عن العربيه تماما. وبما انك راجل غني فانت اكيد بتلعب جولف، فعملوا لك مكان هنا تغسل فيه الكور بتاع الجولف، وهنا المضارب بتاعتك. هو احنا خلصنا على كده؟ لا، ما خلصناش. انت عندك كمان تقدر تعمل طي من هنا، اصبحت ستاند تحط عليه شنط، ولو مش مكفيه تقدر تفتح هنا البوكس ده كمان وتعمله مساحه تخزين. وكمان كل فرش العربيه الجولف كار دي جلد، وكمان في الطاره هنا عندك تطعيمات كربون فايبر مع جلد. كمان شاشه بتدعم الابل كار بلاي والاندرويد اوتو وراديو، وكمان عندك تكييف، وكمان في ساوند سيستم مع عتب مع امبيانت لايت، وبيجي ببطاريه كهرباء تمشيك 80 كيلو. اقول لك بقى انا اشتريته ليه. اول حاجه علشان هو فيه سيفتي، حزمه الامان. تاني حاجه الفرامل بتاعته مظبوطه على الشعره. تالت حاجه المساحات اللي موجوده فيه، عجبتني الامكانيات اللي موجوده فيه، والمرايات والسلم والامبيانت لايت والشاشه وكل اللي احنا قلناه قبل كده. الناس اللي بتسالني انت اشتريته منين، انا اشتريته من معرض 2 ام موتورز، واللي جاي احلى مع محمد فاروق.